الكم. بعد عد. شلونكم يا ميس هسه شلونكم؟ خير بخير. من خذينا الكاس من عيونكم. شلونكم يا ميس؟ طبعا نعتذر في غلبناكم امس 1-0. ما اعتذار. شلونكم يا ميس؟ طبعا نعتذر. احنا بيها يا سيد. سولف سولف. بس هذا شوية تلطيف. شلونكم يا ميس؟ طبعا نعتذر جي غلبناكم امس 1-0. انت ما تلام جي طولك شبر. وين ذيك ازماتكم وفنونكم؟ من خضينا الكاس جينا الكاكه، وقال صاروا برشلونة بكاكه. بيبي قال الطوبه بيها حكاكه، وقامت تمزلق وطبت قومكم. ما مصدقين. وين همبلته ومراجل جافي، شاش حسبال الخصم ختافي. هذا من اسم الريال وكافي. شو ختل شو ما حماكم. وين همبلته ومراجل جافي، هو حسبال الخصم ختافي. هذا من اسم الريال وكافي. ما حماكم شو ختل بيولكم. وين فيا وين كلت نيسته، وين بويان الترفر، وين بويان الكبيرة قذيلته. خوش لبسنا المدرب شيلته، خوش لديناكم على حلوكم. غلطان ابو حميد غلطان.